الحكم اليوم، الحكم الكاميروني اليوم يمكن نقول انه جوج تقريبا ديال ضربات الجزاء كان على الاقل واحده منهم انها تحسم للرجاء منها ديال اللاعب رحيمي اللي دخل مربع العمليات، وكان دفع واضح ديال احد المدافعين ديال الزمالك، وكان كذلك حتى لمسه اليد اللي كانت في مربع العمليات. يمكن ما نقدرش نحسم بشكل كبير على مستوى لمسه اليد واش ضربه جزاء ولا لا في هذيك اللقطه، ولكن رحيمي كانت واضحه ان هناك ضربه جزاء واضحه جدا. النقطه الثانيه اللي يمكن نقول تفنن فيها الحكم اليوم هي انه عرف كيفاش يسير هو المباراه، لانه شفنا انه كتكون فرصه واعده لفريق الرجاء من بين الفرص ديال مالونغو، فكان دائما المشكل ديال الحكم انه كيعلن على خطا وباش يبين ان الامور راه عاديه، حنا ما كنتهموش، ولكن كتبان بعض الاشياء من البطاقه الصفراء اللي عطاها للحارس جبل، اللي يمكن نقول انه كان نقطه ضوء الزمالك اليوم في هذه المباراه. يمكن انه غنتكلموا بتفاصيل اكثر بالعين التقنيه مع الاطار الوطني سي محمد بكاري. سي محمد مرحبا بك. مرحبا بك اخ مفتاح وجميع المستمعين. سي محمد ما كنسمعكش مزيان، نتمنى يكون الصوت دابا مزيان. مرحبا بك مره اخرى سي محمد. قراءتك الاوليه للمباراه ديال اليوم ديال رجاء الزمالك قبل ما نتعمقوا ونناقشوها مزيان على مستوى الدقائق ديالها بشكل كبير. يمكن اليوم النقطه اللي كنا عارفينها غادي تكون هو انه فريق الرجاء البيضاوي ما غيظهرش بدنيا احسن بكثير على فريق الزمالك، لانه البطوله المغربيه الله انتهت وعرفت المشوار ديالها حتى الدوره 30. شفنا الامس فريق الوداد البيضاوي تعب بدنيا، اليوم كذلك فريق الرجاء البيضاوي. يعني كنا تنتظروا بانه صعيب، خاصه انه في الظروف اللي الزمالك والاهلي كان انتهت البطوله مبكره، وكان الاستعداد ديالهم البدني والتكتيكي على جوج ديال الفرق. فهذا هو اللي كنا منتظرينه. فريق الرجاء البيضاوي شفنا انه بدا المباراه بواحد ريتم اللي ما يقدرش انه يبدا به ريتم عالي جدا، كان استحواذ على الكره. فريق الزمالك فهو اعتمد على خطه ديال نفس الطريقه ديال فريق الرجاء البيضاوي 4-3-2-1، لكن يعني خطه دفاعيه اكثر من هجوميه. وشفنا انه فريق الزمالك طيله المباراه لعب في خط 30 متر ب 10 لاعبين زائد الحارس النجم المباراه ديال اليوم محمد ابو جبل. فريق الرجاء البيضاوي اليوم يعني جوج ديال اللي تيحلوا الفريق هو متولي وكذلك حافظي اللي ما كانوش في المستوى. هنا خلى انه فريق الرجاء البيضاوي ما شفناش محاولات كثيره. كذلك يعني دخول فابريس لاما نقوما فهو لم يكن في المستوى، لانه شفنا في الشوط الاول يعني كانت لا هو لا عمر العرجون اخراج الكره كان بطيء جدا. يعني في الشوط الثاني دخول مكعازي بلاص فابريس لاما نقوما، يعني شفنا انه فريق الرجاء البيضاوي تحرك كثيرا واصبح يعتمد على السرعه. كذلك نقطه الضعف فريق الرجاء البيضاوي هي الجهه اليسرى، يعني فابريس نقا يعني نقطه الضعف خلى انه الهدف اللي جاء ديال فريق الرجاء البيضاوي فكان هدف الخطا تتحملوا. الاول هو نقا، ثانيا كذلك الياس الحداد كان من الممكن انه يمشي يقطع الكره بالرجل اليسرى او يسد بالرجل اليسرى، يمكن انه الكره تصطاد الرجل ديالو. وكذلك خروج خاطئ ديال انس الزنيتي اللي التايمين ديالو كان خاطئ. يعني حنا ملي تنقولوا الحارس 100% انك غادي تخرج تاخذ كره فهو تيخرج، ولكن ما تكونش تخرج تاخذ كره 100% يمكن انه تكاردي البوا ديالك. كان من الممكن انه تكون المحاوله في اليد ديالو. على اي حال الشوط الثاني ففريق الرجاء البيضاوي كان هو الاحسن، كان هو الاكثر استحواذ في المباراه. وكذلك نقطه الضعف بكل صراحه، يعني نقطه الضعف اليوم هو الحكم المباراه الذي يعني بكل صراحه فريق الرجاء البيضاوي كان ممكن ان يرجع في النتيجه على اثر البينالتيات اللي كانوا جوج واضحين لفريق الرجاء البيضاوي اذا ما كان اكثر. يعني وكذلك ضربه خطا اللي كانت تقريبا التزويد ديال الرحيمي، التدخل ديال المدافع في حق الرحيمي اللي كانت تكون كارطون جون. يعني حكم بكل صراحه فهو كان الحلقه الاضعف في هذه المباراه. فريق الزمالك اعتمد على دفاع متاخر والاعتماد على الحملات المضاده ونجح
في ذلك وخدا يعني هدف في الدار البيضاء. يعني مباراة مازال نتكلموا عليها في المرحلة ديال نعم. الإياب. نعم. يمكن انه لما كنتكلموا على المباراه يمكن تعطيتينا تحليل شامل سي محمد. في واحد الفتره من الفترات ديال المباراه كتحس انه اللاعبين ديال الرجاء ما لعبوش اللعب ديالهم، لان الطريقه ديال اللعب ديال الرجاء هي دقه دقه وكيمشيو يبحثوا على الكره في دار المدافعين، في حين ان الرجاء منذ بدايه المباراه ما كانش هاد الطريقه. كتحس ان كاينه ديك الكره الطويله ما بين اللاعبين، عكس ما شفناه ملي خرج اللاعب مالونغو دخل جبرون. شفنا انه اللاعبين ضغطوا بشكل كبير، وحتى الدفاع ديال فريق الرجاء ولا لاعب في وسط الميدان. هنا بنت القوه ديال الرجاء. في نظرك علاش ما كانتش منذ البدايه فريق الرجاء يلعب بهذه الطريقه ديال، رغم انه عارفين انه كاين غيابات كبيره في الرجاء، ويمكن انه بهذه الطريقه وبهذا الاداء الى رجعوا اللاعبين انا اعتقد انه المباراه بالنسبه للرجاء ستكون سهله، على اعتبار انه الزمالك راه ماشي من ذاك الفريق الكبير بناء على ما شاهدنا اليوم. بالفعل اخ محمد، يمكن انه السؤال ديالك فريق الرجاء البيضاوي علاش انه ما دخلش بالشكل اللي تلقاو، هو كاين جوج ديال النقاط. النقطه الاولى هي اللياقه البدنيه. الان لا فريق الرجاء البيضاوي شفنا امتى البطوله ديالو، الاحتفالات اللي كانت بالفوز بالبطوله، يعني باش ترجع اللاعب يعني الطريقه البدنيه ديالو باحسن حله لمواجهه نصف نهائي كاس عصبه الابطال افريقيا فهو صعيب. وثاني نقطه هو الدفاع المتكتل ديال الزمالك اللي كان 10 لاعبين، يعني في 30 متر 10 ديال اللاعبين زائد الحارس، يعني صعيب باش تلقى الحلول، خاصه انه في صعود عبد الاله مذكور اللي ما عندوش تجربه كبيره فهو كان يساعد، كذلك دخول مكعازي، وشفنا بن حليب وكيف قلتي جبرون، يعني ولات واحد السرعه، رغم انه جبرون حتى هو الاخر كان مصاب وما لعبش مباراه كثيره، كذلك بن حليب ما لعبش مباراه كثيره، لكن هذا ساعد بانه فريق الزمالك طيله 90 دقيقه هو يدافع. وما نساوش بانه راه اندفاع خلى انه مالانغو ولا نقوما ولا لاعبين لا محسن متولي راه كانوا دايرين الدور ديالهم. دخول هاد اللاعبين لقاو الخصم ديال الزمالك انه تعبوا بدنيا، خلاو انه السرعه ديالهم اللي هي معروفه عليهم ديال بن حليب وكذلك الرحيمي وجبرون، خلات انه فريق الزمالك راه شفنا حتى من نهايه المباراه اللاعبين ديال الزمالك كلهم يعني نعسوا في الارض، تيبان عليهم هذاك التعب، لانه باش تدافع في 30 90 دقيقه فهو شيء صعيب. وشفنا انه الاستحواذ على الكره كان 61%. هنا فريق الرجاء البيضاوي ما عرفش انه كيفاش يسجل هذا، ما ناورش بشكل كبير، ويعني على الاجنحه على الجهه اليسرى وعلى الجهه اليمنى، وكذلك انه يقلبوا حتى التير دلوع. ولكن اللي ساعد ذلك هو النجم الحارس يعني محمد ابو جبل اللي كانت التدخلات ديالو جيده، وكذلك فريق الرجاء البيضاوي بكل صراحه يعني رغم هذا الشيء فهو قدم مباراه ممتازه، مباراه اللي كان على الاقل يخرج بالنتيجه ديال التعادل. نعم. يمكن انه كذلك يمكن لما كتشوف المباراه سي محمد كنعرفوا انه الرجاء راه عنده غيابات كبيره وكثيره اللي ما كانوش، مجموعه من اللاعبين ما كانوش حاضرين، وخاصه على مستوى خط الدفاع. لما كنتكلموا على خط الدفاع عندك الياس الحداد وكذلك نقا. الياس الحداد ما لعبش مجموعه من المباريات وجا في الجهه اللي كاين فيها النقا، وهي اللي كانت خالقه مشكل كبير واللي زاد ربما عقد الامور. كذلك حتى مع الاصابه ديال زريده بوباء كورونا، ونتمنوا الشفاء العاجل يا رب للجميع. هذه كلها امور خلات انه ما كاينش خيار، ولكن ما كانش من الافضل انه لاعب معين اللي يعاون الجهه اليسرى، على اعتبار انه ملي كتشوف كاين مشكل تما وما عندكش حل ما كانش شي لاعب، لانه حتى اللاعبين ديال الرجاء ولاو لاعبين اي جهه مذكور، لا الحافظي ولا كذلك متولي، كيطلعوا من الجهه ديال مذكور، وكتبقى هذيك الجهه خاويه ديال اللاعب نقا. وهذا اللي يساعد بشكل كبير نادي الزمالك انهم يطلعوا يخلقوا اكثر من فرصه. صحيح، يعني كانت الجهه اللي كيف تنقولوا بلغه الكره اللي ناشطه هي الجهه اليمنى، يعني من جهه مذكور كذلك محسن متولي حافظي، يعني كنا تنشوفوا انه الجهه اليمنى متحركه. وكذلك ما نساوش انه عبد الله جمعه الظهير الايسر ممتاز جدا هذاك
تيشارك في الهجوم. اليوم طيله 90 دقيقه ولا مشاركه في الهجوم. هو تنعرفوا انه في الهجوم تعطي اضافه، تعطي دي بون سونتر، تيسجل بعض الاحيان، ولكن اليوم كان عارف بانه امامه فريق قوي جدا. الصعود ديالو يمكن انه، وهنا تتبان الحنكه ديال المدرب، فطال 90 دقيقه فاعطاه انه امر ما يطلعش، يعني يبقى في الدفاع. هذا هو اللي كان انه فابريس نقا. حنا تنعرفوا فابريس نقا انه ثقيل، يعني كيف تنقولوا بلغه الكره هو ثقيل، انه الا صعد مثلا صعد الاصدقاء ديالو في الهجوم، يعني الروتور ديالو غادي يكون صعيب، ويكون انه الحملات المضاده تكون اصعب، ويمكن انه يفرغ لنا واحد من وسط الميدان اللي يمكن يغطي ليه الجهه ديالو، مثل عمر العرجون اللي شفنا دار ان ايفور كبير، خاصه ملي كان تيصعد اندا وتيدير تيروبلي عليه عمر العرجون. هنا فين خلى ان عمر العرجون بدنيا تعب، وشفنا خرج بالتشنج عضلي. هذا اللي خص يعطي دي كونساي، يعني هذا انكا انه يبقى في الدفاع وما يشاركش في الهجوم. يعني شفنا انه في الاخير يعني صعود ديال بدر بانون، وبقى نقا، وبقى عبد الله مذكور، وبقى يعني الياس الحداد. فنظن فريق الرجاء البيضاوي كيف قلتي كان مش تشتغل على الجهه اليمنى، رغم انه اليوم يعني الباترون ديال الفريق كيف تنقولوا هو محسن متولي. ملي تيكون الفورما يعني تتكون انه تيكون من مورا حفيظي هو موجود. اليوم متولي فما كانش في الفورما، واليوم حفيظي فهو كان غاب في الفورما ديال متولي اللي ما لقاوش حلول، لانه اليوم كان الصد، يعني بكل سهوله كان السد يعني من هجوم ديال فريق الزمالك اللي كنا تنشوفوه يدافع ب10 لاعبين. وهنا يعني لقات انه فريق الرجاء البيضاوي لقى صعوبه في حل هذا اللغز ديال الدفاع ديال فريق الزمالك، هو اللياقه البدنيه. بكل صراحه فريق الرجاء البيضاوي نقولوها بشجاعه قدم شوط ثاني كبير، لانه زاد في السرعه. الشوط الاول كان بطيء، الشوط الثاني زاد في السرعه، وهذا كان تيبان لانه كل فريق الرجاء البيضاوي منذ انطلاق المباراه بهذا الشكل يمكن كانت تكون النتيجه اكثر، وتكون صعوبه اكثر على فريق الرجاء البيضاوي، وتكون مغامره ماشي هذيك. ولكن يمكن نقول انه فريق الرجاء يعني تسنى حتى شويه ترهق الخصم، عاد دار ذاك الضغط وطريقه اللعب ديالو باش يمكن على الاقل يستافد منها. حيت اليوم كان دار منذ البدايه غادي يوقعوا في لي كونتر، وكنعرفوا كيف قلنا على انه عندك مشكل في الاظهره، ورغم انه مذكور برافو عليه لانه الجهه ديالو مع بن شرقي يمكن لعب مباراه كبيره. صحيح محمد، يعني كانت مغامره من الاول. يمكن تكون ممرات على الدفاع ديال فريق الرجاء البيضاوي، على وسط الميدان ديال فريق الرجاء البيضاوي، خاصه ان فابريس لامانغوما الشوط الاول لم يقدم اي شيء، فكان تائها. وعرفنا انه مع المنتخب ديالو فهو خرج الشوط الاول باصابه اللي كان مصاب على ما اظن. واليوم فجمال السلامي خروج ديالو في 45 دقيقه خلى انه وسط الميدان اشتغل بعد دخول مكعازي مع العرجون وجهه اليمنى. فكذلك عبد الاله مذكور لاعب شاب قدم مباراه كبيره بكل صراحه، يعني اللاعب اللي ما عندوش تجربه، ولكن في هذه المباراه الكبيره فهو قدم مستوى. نظن كيف قلتي اخ محمد فريق الرجاء البيضاوي ما يمكنش انه يغامر منذ انطلاق المباراه، خاصه ان فريق الزمالك فهو دار بلوك يعني دفاعي متاخر، ما دارش بلوك متقدم. يعني يكون دار بلوك متقدم يمكن يسهل على فريق الرجاء البيضاوي، ولا هو دار بلوك متاخر، يعني صعيب على فريق الرجاء البيضاوي انه يبقى يهاجم ويبقى يدافع بشكل يعني 93 دقيقه. هو الخزان البدني ديالو فهو ماشي في المستوى، لانه تقريبا يعني 20 يوم الاخيره فهم لعبوا اكثر من 7 المباريات اللي هو لفريق الوداد البيضاوي، تبان بانه اللاعبين بدنيا فهم كان يعني واحد الاسبوع او اسبوعين يمكن كنا تنتكلموا يعني كلام اخر، لانه فريق الزمالك كيف قبيله ولا فريق اهلي كانوا استعدوا يعني استعداد، يعني كان عندهم الوقت باش يستعدوا لجوج مباريات مهمه. وفريق الرجاء البيضاوي الا انه يمكن انه يشجع اللاعبين ديالو على هذه المباراه اللي داروا يعني اليوم، خاصه في الشوط الثاني، باش انه يكون الاعداد البدني ان شاء الله، ويرجعوا اللياقه البدنيه ديالهم باش يخليهم انه يرجعوا
وتنعرفوا فريق الرجاء البيضاوي خارج المغرب فهو تيدير مباريات كبيره. نعم. يمكن انه قبل ما نواصل معك النقاش سي محمد، يمكن مجموعه من التعاليق. انا يمكن بعض المرات كنبغي نقرا تعاليق باش يمكن نناقشوا مع بعضنا البعض ونستافدوا. كاين مثلا من بينهم سي محمد اللي قال لك ودي السلامي تحفظ بزاف واحترم الزمالك، وكان يلعب مثلا اللعب اللي لعبوا في الشوط الثاني لعبوا في الشوط الاول، وكان انه ما يدخلش مالونغو. اراء مزيانه، ولكن كاين ناس يا سي محمد، انا بحال هاد الامور ما كان زعما كنتسائل واش انه اليوم مثلا غنقول انه لا راه حنت البارح الوداد خسرات مزيان، الرجاء تخسر اليوم ما مزيان، ما رجاوي وداد يكون داك الشدال العادي، ولكن نوصلوا انه لا مزيانه في حشومه زعما. بالعكس هذه كره القدم الوطنيه. البارح تاسفنا على ان الوداد خسرات، اليوم بطبيعه الحال كنتاسفوا على ان الرجاء غتخسر. علاش؟ لانه بغينا الفرق الوطنيه تمشي لابعد مدى في المسابقات القاريه، ويمكن نقول هذه اغلى مسابقه. اليوم فريق الرجاء الرياضي الا شفنا انه انهزم فكتحس بانه كاين فريق، كاين روح، وواحد الصفه بامكانه انه يعوض، لانه عنده مجموعه من الغيابات الاساسيه واللي غترجع في المباريات القادمه. لان ملي كتشوف غيرجع سند، غيرجع شاكير، يعني مجموعه من اللاعبين اللي بطبيعه الحال كيعطيو الفريق الرجاء الرياضي، وكاين امل. 1-0 ماشي نتيجه خايبه، فنتمناو ان شاء الله ان النتيجه اللي غتكون في مصر تكون ايجابيه للفرق الوطنيه بجوج، للوداد للرجاء. سي محمد، هناك من يقول بان مالونغو ونقوما منذ العوده ديالهم من البلد ديالهم فما ما كاينينش بديك الطريقه اللي كانوا من قبل. واش في نظرك كتفق مع الطرح هذا ديال انه ما يمكن انه الاستعدادات اللي ما دوزوهاش مع الرجاء في الفتره ديال الحجر الصحي ساهمت بطريقه او باخرى انهم ما يكونوش جاهزين بالطريقه اللي بغاها السلامي؟ متفق مع المتدخلين، يعني مالانغو وكذلك نقوما، يعني المجيء ديالهم في بدايه السنه فعطاو واحد الفارق للمجموعه وعطاو نتائج ايجابيه وكانوا ممتازين في المباراه الاولى. هذه بعد الحجر الصحي فاش مشاو البلاد ديالهم، يمكن انه هذاك التاخر ديالهم الرجوع للمغرب، لانه كان مشكل ديال الطيران باش يرجعوا للمغرب. فذاك الرجوع ديالهم يعني بكل صراحه يعني المستوى ديالهم فهو يعني ماشي كيف كانوا في الاول، يعني المستوى ديالهم نقص بزاف. كنعرفوا انه اللاعب الاجنبي فهو خصو يعطي اضافه كبيره للنادي ولا للاعبين، فنظن انه المستوى ديالهم حقا انه المستوى ديالهم ماشي هو هذاك